الحاجات كلها تبقى متصوره النهارده الساعه 10 الصبح. يعني أنا في خامس سنة ميديا ديزاين. اكس انجينير بس دلوقتي فوتوغرافر وفيديوغرافر. مصور شارع ستريت فوتوغرافر. ابتديت أصور من 2009 تقريبا. درست بايوتكنولوجي. بشتغل حاليا صحفيه فريلانس. خريج كليه هندسه وشغال مصور. أنا معيدة في الجامعة الألمانية، فإحنا بنعمل اكسكيرجنز كتير هنا. اتخرجت من كلية آثار. مهندس معماري. أنا بصور من 10 سنين، كانت هواية ومع الوقت دخلت ميديا ديزاين ودرست تصوير. انا هقرا لكم قواعد المفروض انتوا اعتقد كلكم فاميليير بيها وقريتوها، ولو في اي حد حصل له اي مشكله خلال اليوم ده لازم تكلمنا على الرقم ده. تمام؟ وهنشوفكم تاني الساعه 2. كان في 4 مواضيع في ظهره. بدأت التصوير من حوالي 5 سنين تقريبا. كنت بدأت التصوير بالموبايل. اوكي. الفكرة انا كنت عايز حاجة اعبر بيها عن نفسي وكنت عايز هواية في نفس الوقت. انا بستخدم موبايل، انا من ساعة ما بدأت التصوير بستخدم موبايل. بالنسبة لي الموبايل اسرع وامن وفليكسبل اكتر. أنا أيوة بصور بالموبايل، ما عنديش أصلا كاميرا بروفيشنال. أنا ابتديت التصوير أصلا از هيلينج بروسيس، يعني لقيت نفسي في التصوير إن هو بيبقى الاسكيب، يعني بفصل فيه عن الدنيا، ولقيت إن هو some sort of art. يعني هي صورت بآيفون وأنا صورت بكاميرا ديجيتال مش بروفيشنال عادية. يعني بصور بموبايل واحيانا بصور بالكاميرا، بس الاكتر بالموبايل لان هو معايا على طول. موبايلي كويس ببساطة يعني. بس أنا لو كنت اتخيرت يعني بين الاثنين كنت خصوصا في الماراثونز الموبايل أحسن كتير. موبايل بورتبل جدا، أنا أقدر أشيله في أي وقت، ممكن أصور خصوصا لو أنا في شارع زي ده، أو لو أنا خايف من تعامل الناس معايا الموضوع مش هيبقى ملفت للانتباه يعني. بدأت أصور ديجيتال زي معظم الناس في الوقت ده. أنا بصور دلوقتي فيلم عشان بحب فعلا شكل الفيلم قوي واللاتيتيود اللي بيديه. I work in digital and analog as well. I think there's a certain type of beauty that comes from analog because we don't get it immediately. You have to be more thoughtful. It takes time, and I like the idea of surprise that comes when you develop your films. And also I think it forces you to take care of the pictures more. مش أي حاجة تشوفها تقعد تصور وخلاص عمال على بطال. medium format بالذات يعني يبقى عندك 10 أو 12 صورة مثلا. Digital I think is also just as important though, but they work in tandem because with digital photography you have more time to test out a final image, and there's more ability for manipulation and to create certain types of dream spaces that you can't create with analog. بما ان انا متعوده على الدي اس ال ار فانا اخترت النهارده ان انا اصور بيها علشان هي حاجه انا برتاح فيها اكتر. الموبايل كان هيبقى اسهل في حاجات كتيره بما ان هو جاهز، بس ما كانش هيديني الفرايتي اللي انا ببقى عايزاها. دايما يبقى فيه عنصر بشري في الصورة. أنا مهتم بتصوير الشارع والفاشن والكونسبشن شوية. اكتر التصوير بتاعي بورتريهات وستريت، يعني تصوير شارع. ابتديت الاول نيتشر فوتوغرافي وكده، وبعدين it went up ل abstract minimal photography. بحاول اشتغل اكتر على portraits واوسع السكوب بتاع الفوتوغرافي بتاعي. قبل كده كنت بصور ستريت فوتوغرافي، بس بقالي حوالي 3 سنين ما صورتش في الشارع خالص. دلوقتي الفترة دي يعني بصور furniture وبصور product commercial photography، لكن النهارده يعني رجعتني لحاجات كتير قوي كنت بعملها زمان. كنت بروح اصور في فوتو ووكس وفي ايفنتس تصوير مع جروب تصوير، بس كنت متوقفه بقالي حوالي 3-4 سنين مش بصور. فلما شفت الايفنت على فيسبوك اتحمست جدا ان انا ارجع اصور تاني. اول مره اشارك في فوتو ماراثون عرفت الموضوع من ناس صحابي شاركوا قبل كده، قالوا لي عليه من السنه اللي فاتت، فانا
اهتميت ازاي يعني؟ عرفت عن الماراثون من الفيسبوك نيوز فيد عادي جدا. حبيت ان انا اجي عشان هي تجربة لطيفة. احب ان انا انزل اصور في مكان انا معرفوش عن ثيمز انا معرفهاش. يعني يمكن دي اعتقد دي هتبقى اول مرة ان احنا يعني ننزل عشان نصور في موضوع معين، فيعني يمكن تجربة صعبة شوية. كنت حضرت الماراثون النسخة اللي فاتت، كانت تقريبا من سنتين، حوالي سنتين او اكتر. كان في معمول ماراثون زي كده في اسيوط، كان في 2013. عرفت من خلال النت، وكان في اصحابي نازلين فرحنا نزلنا مع بعض. الفترة اللي احنا فيها دي موضوع الكاميرا لما بتطلع في الشارع رخمة. وانا بصور حاجه ملزوقه على الحيطه كان جنبيها زي عساكر شرطه، فانا اصلا بصور حاجه على الحيطه يعني ماليش دعوه بيهم. وبعدين فانا قعدت كنت بطول في التصوير شويه، فبعدين شويه لقيت حد عمال يشاور عليا وعمالين يبصوا عليا، فمشيت بقى. يعني صورتها اي كلام كده ومشيت. ليميتيشنز تانية كنت مش ببقى عارفه قوي اصور ناس في الشارع عشان محدش يعترض يعني او كده، فكنت بحاول لما اصور ناس تبقى في الحباسه يعني. Trying to move away from taking pictures like selfies or pictures of people, but more interested in pictures of objects and how those convey meanings. I decided to focus again on objects more so because I think sometimes when you're taking images of people, especially in a space like Cairo, not only do you have government objecting towards pictures or even people objecting towards their pictures being taken, but also I think it's more interesting to try and force ourselves to think through what themes mean when we relate it to material objects. انا متخوفه من وسط البلد لان انا عارفه ان هناك انا جربت اصور هناك كتير، مفيش اوبشنز، مفيش فرايتي، بلس انه قلق، بلس انه يعني عنصر الناس اللي ساعات بيبقوا وجودهم في الصوره حلو ما بقاش زي الاول ان هم عملوا يعني ما بقاش في بيعه مثلا، يعني بقى في شويه تغيير للشكل اللي احنا كنا متعودين عليه بتاع وسط البلد. طلعت كوبري اكتوبر، خدت الصوره من فوق وكان هيحصل لي مشكله مع الامن يعني، بس ربنا ستر. انا وقعدت اكيد في مشاكل، بس انا عشان اوريدي بصور اصلا تصوير كتير فبتحل، انا عارف ازاي احلها. تمام. كلكم خدتوا كارز؟ بالنسبه للمواضيع هي فيها تريك، لان هي لما بتتقري بالانجلش بقى ليها معنى غير لما بتتقري بالعربي. يعني هي حاجه كويسه ان انت تكون بتصور بثيم جنرال، بس انت بتعرف تلاقي بقى يعني your personal eye within الثيم ده. انا مثلا اخدت جريد هما، انا خدتها بشكل مجتمعي شويه. هما في دايما هنا في البلد يعني في دايما في عندنا فكره ان الست والراجل وكده، فصورت كده صوره في المترو، اخترت حاطط كتب بنات عشان مكتوبه بنات، شخص واقف في ناحيه والناحيه الثانيه بنت قاعده تحت اليافطه، واحنا صورت صوره هي صوره عاديه اللي هما اتنين يعني مرتبطين على الكورنيش. كنت في الاول كنت بدور الناس طبقات مختلفة، بس ما حبيتش ده كده، رجالة وستات، فمسكت ده. بعد كده بس اخترت بقى سين بيزد على النقطة دي ونفس الشريحة من نفس الطبقة. The first one I took was of satellite dishes, and in this idea of them, because it's something that satellite dishes are pointing outwards, and you're trying to get information from outside of the world or outside of your community, and then to kind of do the opposite of that, I decided to do it with newspapers. And I think one of the great things about Cairo is that you do still see a lot of newspaper stands, and that is really important in our daily life in terms of daily types of communication. And again, that's about communicating within a community rather than outside of your community. حبيت اصور بقى محمد صلاح، قلت اكيد محمد صلاح هيصوروا الناس از هيرو يعني. قلت احطه في حاجه ثانيه، حطيته في عكس الاستسلام، هو اكبر مثال لعكس الاستسلام. I filmed in Zamalek and in downtown, and then for the afternoon I plan to go to Do'i and Mohandisi. الشغل القديم كان موجود هنا في المنطقة في مجاورة، فالمنطقة هنا فاميليار بالنسبة لي. كنا احنا في الدرب الأحمر، رحنا نزلنا وسط البلد الأول، بعد كده رحنا الدرب الأحمر وباب زويلة. في هناك أطفال دايما هيشوفوك ويقول لك عايزين نتصور، ناس بدأت تتصور
جروب فوتوز، فهم برضه ينفعهم، بس لسه انت في البروسيس لسه في دماغك طب ايه ينفع مع ايه. المنطقه هنا ريتش، يعني فيها حاجات كتير، فيها مشاهد كتير يعني انت تقدر تشوفها، بس اي منطقه انت تقدر تطلع منها سينز كويسه يعني، تطلع منها شوت كويسه يعني. نعمل اكسكيرجنز كتير هنا تبع مجاورة وان جنرال مسجد ابن طولون، وزرنا كذا حته. فبس النهارده كان اول مره احتك بالناس. انا اصلا يعني كنت دايما اللي هو بحس ان في بني ادمين عايز اصورهم في كونتكست معين وكده، بس ما كنتش بتشجع يعني انا اروح اتكلم معاهم. بس لما نزلنا في جروب وابتدينا حد فينا انيشيتد الموضوع، اكتشفت الناس لذيذه جدا وبتستجيب وبتعرف عنهم اكتر، فبتعرف تاخد الصوره ازاي اكتر. لما تتكلم مع الناس يعني ناس كويسه جدا يعني. اللي بيصور لو اتكلم مع الناس شويه، لو هو يعني ما بقاش مع الكاميرا بس، بقى مع الناس كمان، يعني الموضوع هيبقى احسن كتير يعني. الناس بتبقى وانس ان هي عرفتك وشافتك وانت بتتكلم معاها، اعتبرتها بني ادمين يعني، مش حاجه انت بتصورها وانت ماشي يعني. هي الفكرة في الجروبس انه ممكن الواحد بيبقى جريء اكتر بيعمل حاجة، لو لوحده ممكن يتحرج مثلا. بس انه بيبقى فيه ديسكشنز واحنا بنصور، بيبقى فيه شيرنج اكسبيرينس، فانا بفضل ده اكتر من ان انا انزل اصور لوحدي، ومعظم الوقت انا ما بصورش لوحدي. انا اهتميت في الاول ان انا اخد حاجات في المنطقه عندي عشان انا عارف تفاصيلها اكتر من اي حد، فده مختلف بشكل ما يعني. بس انتماك طلعت مفاجاه عما كنت متخيل. هم دول شغالين في موقع، ودول اجازه، ودول بيتفسحوا يعني. مساحة كبيرة وفي بني آدم واحد هادي بيقرأ، ده ماي ألتيميت هيرو. الهدوء والسكون في أي حتة ينفع نلاقيها في القاهرة، لأن القاهرة صعب فيها كده، لأني بمجرد ما دارت الكاميرا كان عدوي منظر كان عامل كده. انا مبسوطه جدا بالاكسبيرينس دي، مبسوطه بالفوتو ماراثون. الرولز بتاعته صعبه شويه، بس اكسبيرينس حلوه جدا، وكانت فرصه لطيفه ان انا ارجع انزل اصور تاني في الشارع، فان انا امارس الهوايه اللي انا بحبها يعني. انا النهارده مبسوطه من نفسي في ان انا كملت تشالنج زي دي الاخيره. انا وانا بتعلم تصوير من الحاجات المفيده جدا ليا كانت الليميتيشنز دايما، يعني كل ما يكون السيت اب بتاعي ليميتد بطرق، ده بيساعدني ابقى كرييتيف اكتر يعني، او بيبوش مي يعني ان انا اصور حاجات مختلفه او حاجات احسن.